طبعا اللي مس ذاك العام امريكان. الشدة تاعو شده من هذه قوية كذلك، شده الصيد تاعها. معليش طبعا فيها هاي اشي كل ما توزنيش قصدك ياكل. على خير ان شاء الله، واذا كانت عندنا في العمر بقية نتلاقاو عام اخر ان شاء الله. سهل وسيب.